مرحبا بك فرح. الله يكبر بك الحبيبة ديالي. فرح، شنو تقييمك لمستوى المهرجان الدولي للفيلم في مراكش؟ شحال باش نقيموا واحد الحاجة اللي هو تبارك الله وما شاء الله déjà classe A في العالم يعني كامل. بالنسبة لي انا، مهرجان الدولي بمراكش هو فخر لنا كمغاربه. بالعكس، مهرجان راقي جدا، مهرجان اللي كنشوفوا فيه الثقافات، كنشوفوا فيه الثقافات المختلفة ديال جميع دول العالم، كيجيبوا افلام عالمية وكتلاقاو مع مخرجين وممثلين عالميين اللي ما نحلموش نشوفوهم. غادي نشوفوك في عمل اسباني قريبا، واش هادشي صحيح؟ قربنا شويه. ولكن ما زعما الخبر باقي ما عرفتش كيف وصلت له. حاليا كاينه غير هضره، فعلا رسلوا لي سيناريو واحد العمل اسباني وباقي كنقرا، باقي ما صافش. فرح، اليوم فرحانة ولا مازال كتعاني شوية من الاكتئاب والحزن؟ كنعيش كأيها الناس، كنحمد الله على اي حاجة انا فيها دابا، لا مزيانه ولا العيانه، الحمد لله اللي كتب عليا الله انا كندوزو.